السلام عليكم، ازيكم حبيباتي؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبكامل الصحة والسعادة يا رب، اللهم امين يا رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة تنحل بها العقد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد صلاة نسألك بها شفاعة يا رب العالمين. حبايب قلبي، ادعوا كتير الفترة دي واستغفروا كتير وصلوا على النبي كتير جدا جدا جدا. بجد يعني بتفك الكروب وبتريح النفس كده وبتدي طمأنينة للروح. ربنا ما يحرمناش يا رب، اللهم آمين يا رب العالمين. حبايب قلبي بحبكم جدا جدا في الله. ربنا يخليكم ليا، ما تحرمش منكم ابدا ابدا. تفضلوا كده دايما منورين حياتي، كلكم ناس زي العسل ووجودكم على راسي من فوق. طبعا انا نفسي اقول اساميكم والله، بس خايفة انسى حد علشان بس ايه ما تزعلوا. حبايب قلبي، بعد ما شربت قهوتي بقى اللي ما اقدرش استغنى عنها، كانت يعني مج قهوة زي العسل. بدأت كده اظبط ازازة الصابون علشان ايه ابدأ غسيل المواعين. كانت بصراحة اكترها يعني كوبايات، كنت حطاهم كده على جنب الحوض بالشكل ده علشان ايه اغسلهم الاول. زي ما انتوا عارفين، انا لما بكون يعني عندي وقت طبعا بغسل الكوبايات الاول علشان تفاصيل الكوبايات نفسها تفضل نظيفة كده ويفضل لونها حلو. وببدأ بعد كده بقى في الحاجات التانية. الحلل طبعا بتبقى اخر حاجة عندي بغسلها يعني. طبعا حبايب قلبي، قبل ما نبدأ في شغل البيت نقول الدعاء الجميل: اللهم إني أبرأ من حولي وقوتي وألجأ إلى حولك وقوتك يا ذا القوة المتين. الدعاء ده حلو جدا جدا جدا، بيريح كده النفس بشكل غير طبيعي. هتبص تلاقي نفسك كده نشيطة وعايزة تقومي كده تشوفي اللي وراكي وتقومي تعملي حاجتك. ربنا يدينا الصحة جميعا، ما يحرمش حد من صحته أبدا أبدا أبدا. دلوقتي بقى حبايب قلبي دخلت على الأوضة ديت علشان كان فرش السرير محتاج ان هو يتغير. ف هظبطه بقى دلوقتي و هشفط السرير بالمكنسة كويس جدا. وبعد كده هفرش السرير. الحافظة بتاع السرير كانت مش نظيفة فشلتها، وهحط يعني حاجة مكانها. يعني هتقضي لي نفس الغرض. بحب ان انا افرش حاجات زي دي على المرتبة. المرتبة بتفضل معاكي نضيفة على طول. هتشيلي الملاية او الدفاية القديمة اللي عندك دي، هتغسليها وترجعي تفرشيها تاني. هتفضل المرتبة بتاعتك نضيفة وزي الفل. انا بصراحة يعني دي حاجة اساسية عندي، لازم اعمل كده. الملاية دي كانت عندي يعني بس صغيرة، مقاسها صغير فمش بستعملها يعني، فجبتها فرشتها كده. فرشت بقى الملاية بتاع السرير اللي هي فوق الحافظة اللي انا حطيتها على المرتبة، ودلوقتي بفرش الدفاية. انا بحس بصراحة ان جو الشتا ده كئيب كده، مش بحب الفرش الكتير كده على السرير. ملاية ودفاية ولحاف وبطانية وبس، طبعا مضطرين لكده يعني. بكرة بقى الصيف يجي ان شاء الله بإذن الله، وبرضه هنزهق من الحر وهنبقى يعني ربنا يعديها على خير. جبت بقى المكنسة علشان اكنس الأوضة. تمشي كده على الأرض برجليك تحس كده مفيش بقى فتافيت كده على الأرض ولا ترابة ولا أي حاجة، يعني ما شاء الله بيبقى إحساس جميل جدا.
وهي كده الأوضة بقى بعد ما خلصت والسرير اتفرش والفرش بقى اتطبق كده. بحس بصراحة بالجو هدوء كده، احسن ما ببقى فاردة يعني الفرش كده على السرير. وشباك الأوضة بقى احنا كنا لسه في الوقت ده بدري يعني، فبسيبه بقى يهوي الأوضة شوية. طبعا انتوا فهمتوا يعني نظام يعني ترتيبي ونظام التهوية بتاعي ايه. طالما احنا لسه بدري بسيب الشباك مفتوح شوية، بس بقفله يعني قبل الساعة 12، بتكون خلاص الشقة بقى اتهوت وريحتها بقت جميلة. فبقفل بقى علشان ايه تراب بقى، وانتوا عارفين يعني وما أدراكم. خدت بقى الفرش اللي انا شلته من على السرير، ودخلت على الغسالة على طول. يعني الحمد لله رب العالمين كان الباسكت فاضي وما كانش عندي غسيل، فقلت بقى اغسلهم على طول بحيث ان انا ايه يعني انجز برضو وما ركنش بقى غسيل، لان الغسيل اللي مش نظيف ده بيبقى عامل طاقة سلبية كده في المكان. دخلت كده على الأوضة ديت. كان في جاكيت كده لروان على السرير وبنطلون داخلي يعني. ف يعني شلتهم، بس طبعا قبل ما اشيلهم قلبت كده في الجيوب الاول، لقيت مناديل زي ما شفتوا. مهم جدا جدا، لان المنديل هيبوظ لك الغسله كلها، فيعني حرام. لازم الهدوم اللي تتحط في الغسالة تتفرز كده كويس، وتقلبي كده في الجيوب وتشوفي بقى ورقة منديل شوكولاتاية اي حاجة. يعني ساعات بتصادفنا كده حاجات، فالهدوم لازم تقلبي فيها كويس جدا. نزلت الفرش على الارض علشان ابدأ ان انا اظبط السرير. جبت بقى المكنسة علشان اكنس الأوضة برضو. كنت شلت الدواسات الصغيرة اللي في الأوضة علشان انفضها يعني واكنس تحتها وارجع افرشها تاني. والباسكت ده بقى هشيل برضو الكيس اللي فيه واحط كيس نظيف. دخلت بقى على الركنة دلوقتي. فتحت كده الستارة علشان بس تدخل لي ضوء، وهبدأ بقى ان انا اظبط يعني الركنة. المكنسة كانت محطوطة في الركنة كده، كنت لسه طالعة من الأوضة فسبتها يعني، قلت ايه علشان اكنس الركنة بالمرة. نزلت كده التكيات وهبدأ ان انا اظبط المفارش. هي كانت نظيفة يعني مش محتاجة لا تنفيض ولا اي حاجة خالص. لازم كده امشي ايدي على المفارش كده يعني، والله كم مرة في اليوم. احنا كلنا كده يعني، انا وماما وعندنا هناك في بيتنا يعني، ايدنا كده دايما على المفارش وعلى فرش السراير وكده يعني، ربنا يدينا الصحة. وكذلك برضو بالمكنسة كده اكنس السجادة بتاع الركنة. طبعا يعني مهم جدا جدا بالنسبة لي مرة واتنين في اليوم المكنسة، وبالذات الركنة والمطبخ اكتر مكان بنقعد فيه لازم بيتكنس. بصوا الدبدوب ده عندي بقاله يعني من قبل ما اتجوز جبته معايا.
دخلت بقى دلوقتي على المطبخ تاني علشان ايه ابدأ اجهز الغدا. كنت مولعة كده على مية فكانت خلاص هتغلي، حطيت لها ملح ونزلت بالمكرونة. نوع المكرونة ده كويس جدا جدا وبيتأخر في السوى يعني. ممكن تقعد مثلا اكتر من 10 دقايق على ما تستوي، فبجد بيعجبني فيها الحتة دي انها بتتأخر في السوى. طبعا ايدك فيها علشان ما تلزقش في الحلة من تحت. وزي ما انتوا عارفين ان انا مش بحط زيت على المكرونة وهي بتتسلق، لان بصراحة لما باجي اصفيها بتلزق لي بقى الحوض، وبيبقى الحوض كله بيبقى كده دهون، فمش بحط زيت هنا خالص. كنت كمان مولعة على بيض علشان يتسلق، فحطيت له ملح كده. والمكرونة بقى صفيتها كده في المصفى، حطيت بقى معلقة الزيت في الوقت ده وبقلب بقى المكرونة اشبعها كلها بالزيت. وكده خلاص يعني بضمن ان هي ما تنزليش بقى زيت في الحوض ولا اي حاجة. بجد الخطوة دي جميلة جدا جدا. افضل ما تحطي في الحلة وترجعي تصفي هتبص تلاقي المصفى من تحت هتبقى كلها دهون والحوض وكده، فبصراحة بقرف من الطماطمتين بقى اللي انا كنت ضرباهم في الخلاط كانوا خلاص اتسبكوا يعني. حطيت عليهم كيس صلصة. انا كنت بعمل المكرونة بطماطم خالص من غير صلصة يعني. بصراحة مع الوقت يعني حسيناها تقيلة وبقينا نزهق منها، انما الصلصة بتخلي المكرونة خفيفة جدا جدا جدا. كنت دلوقتي بظبط الملح. بشوفها يعني لو مثلا محتاجة شوية كمان احطهم، علشان بحب الاكل يبقى مظبوط، و ما اقعدش بقى مثلا على الاكل بقى رش ملح والكلام ده، مش بحب كده خالص يعني. وكمان بنتقد النقطة دي جدا جدا، ان الاكل يبقى دلع شوية ونيجي وقت الاكل نضيف بقى ملح والكلام ده كله، لا ما بحبش كده. شايفين بقى المكرونة مفرفرة ازاي وجميلة ما شاء الله. بجد يعني الخطوة بتاع الزيت في المصفى دي افضل بكتير من لما تحطيها في الحلة. المكرونة هي بقى بعد ما اتقلبت في الصلصة ما شاء الله لونها جميل جدا جدا. آه الصلصة بقى بتدي المكرونة لون حلو كده زي ما انتوا شايفين. هنتغدى بقى دلوقتي على طول ان شاء الله بإذن الله، والبيض كمان هطفي عليه، وكمان كنت شارية شيبسي. جبت بقى المكنسة علشان اكنس المطبخ. كنت شطبت بقى الحوض وخليته زي الفل، والرخامة والبوتاجاز كان المطبخ يعني في الوقت ده ما شاء الله نظيف وزي الفل. دلوقتي بقى حبايب قلبي بعد ما المطبخ بقى زي الفل يعني، بوتاجاز رخامة أرضية حوض كله زي الفل الحمد لله رب العالمين. ربنا ما يحرمناش من صحتنا يا رب، اللهم آمين يا رب العالمين. قلت بقى اشرب كوباية شاي. ما بشربش الشاي بعد الغدا على طول، ممكن اشرب الصبح ممكن اشرب بالليل في اي وقت الا بعد الغدا، علشان ببقى واخدة قرص الفيتامين يعني، فما ينفعش معاه خالص ان انا اشرب شاي. ولعت كده بقى الشمعة الجميلة بتاعتي ديت، انا عاملاها شمعة بسيطة وعجباني وجميلة وبتدي ضوء جميل، وكمان يعني بتدي شكل الشمعة بالظبط اللي هي الغالية يعني. ف يعني حاجة مقضية الغرض بحاجة من عندي، ما كلفتنيش حاجة. اهو كده حبايب قلبي هصب الشاي. بصوا انا ببقى مستمتعة جدا جدا وانا بعمل الشاي معاكم، وانا بعمل اي حاجة بصراحة. هعمل شاي بالفانيليا، لو جربتوه هتدعولي والله العظيم طعمه خطير. بصوا بقى بيدي انتعاش، بيدي ريحة حلوة كده، كل حاجة حلوة في المج ده. بصوا ذرة صغيرة خالص خالص هتقلب كيان مج الشاي. دلوقتي بقى حبايب قلبي بعد ما شربت الشاي كده بقى وظبطت كده، فقلت اعمل حاجة حلوة لولادي. طبعا ولادنا بيفرحوا جدا جدا بالحاجات دي، زي ما احنا برضو كنا صغيرين وكنا بنفرح بأي حاجة ماما كانت بتعملها لنا.
هي دايرة وبتلف سبحان الله، يعني زي ما انت كنت بتفرحي بالحاجة هم برضو بيفرحوا بالحاجة. ممكن تكون في نظرنا ده حاجة هايفة اوي، انت يعني فرحانين بيها قوي. اطفال يعني، واحنا صغيرين كنا بنفرح برضو بأقل حاجة. فدلوقتي بقى الرز ده طبعا مغسول كويس جدا جدا. حطيت عليه شوية من اللبن كده، وهحط عليه شوية من المية، وانقعهم مع بعض كده، يعني مية ولبن ورز، اسيبهم مع بعض حوالي تلت ساعة. وبعد كده هولع عليهم البوتاجاز. دلوقتي بقى بعد ما اتنقعوا كده شوية، فجبتهم كده على البوتاجاز علشان ايه؟ يستووا. انا مش عايزة الرز يستوي سوا كامل، عايزة الرز يبقى فيه عقدة كده. ايه العقدة ديت يعني ما يكونش مستوي قوي، نص سوا كده. ده بنسميه لا لسه فيه عقدة. فعلشان يطلع معاكي نتيجة مظبوطة جدا، ما ينفعش الرز بتاعك يبقى مستوي سوا كامل. اهو كده حبايب قلبي، الرز بقى يعني مستوي نص سوا في عقدة يعني. فدلوقتي هعمل ايه؟ هنزل بباقي اللبن بتاعي. اللبن لو عندك في التلاجة لازم تجربيه الاول، عشان لو طلع رايب كده خلاص الموضوع باظ منك. لازم اللبن يبقى حليب علشان تعرفي تعملي رز بلبن. لو اللبن عندك في التلاجة بقاله فترة، جربي نقطة منه على معلقة على البوتاجاز. لو رابط، لو حليب كملي بيه عادي خالص، مفيش مشاكل، بألف هنا وشفا. حطيت بقى السكر، وحطيت كمان شوية من ماء الورد، بيدي ريحة حلوة جدا جدا للرز. كده حبايب قلبي، شكل الرز بلبن بعد ما صبيته كده في الاطباق، ريحته جميله جدا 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 بسبب ماء الورد اللي انا قلت لكم عليه. يعني انا مش بستعمله بصراحه غير في الرز بلبن. وعلشان تحط الفراولة بالشكل ده لازم يكون بارد تماما، علشان اولا الفراولة طعمها هيتغير، وتاني حاجة هتنزل منك تحت. ف كان هو برد في الوقت ده يعني، فبدأت كده ان انا ازينه بالفراولة. فكده حبايب قلبي الروتين خلص النهاردة، يا رب يكون عجبكم وتكونوا استفدتوا منه. لو عجبكم ما تنسونيش بلايك وكومنت حلو كده يفرح قلبي. ولو انتي جديدة في قناتي ما تنسنيش، وخليكي معايا دايما. اسيبكم في رعاية الله وحفظه. السلام عليكم.